Bon, salam alaikum. Alors, aujourd'hui, Inch'Allah, on va travailler la production écrite. D'accord? Donc, live غادي يبقى enregistré. C'est bon? يونس. Alors, الله يرضي عليكم. ورقة ستيلو أنا كنقولها وكنعاود نقولها. شي إلا تفرجتي غير بقيتي كتفرج بلا ما تاخد ورقة ولا ستيلو راه ما غتستافد والو. داكوغ؟ او موا الا ما كانش عندك ورقة وستيلو عاود هاد اللايف. داكوغ؟ ومني تعاودو خود ورقة وستيلو نوطي. غنمشي معاك ايطاب باغ ايطاب لانتروداكسيون ديفلوبمون والكونكلوزيون. داكوغ؟ مقدمة عرض خاتمة. سلام. تري بيان. الوغ غنبداو على بركة الله. كيف ما قلت لكم ما غنتسناوش الناس يتكونيكطو. بوركوا؟ باسكو اللايف غادي يبقى انغوجيستري ماشي بحال قبل. اليوم برودكسيون كريت. اليوم ان شاء الله برودكسيون اكريت. ميرسي الله يخطيكم. بونسوار محسن. الدراري زوينين الناس القدام وباقيين كيتكونيكطاو. الوغ على بركة الله غنبداو. داكوغ؟ هذاك الشيء اللي كاين الدراري الله يرضي عليكم. غادي نحيد شويه، غادي نديزاكتيفي لي كومونتير باش كلشي يركز. داكوغ؟ هانتوما دون دو مينوت، جوج دقائق غنبداو. غنديزاكتيفي لي كومونتير، غتكونسونطر معايا. او بيسي قدامي غادي نقلب الكاميرا. الله يرضي عليكم ركزوا مزيان. برودكسيون اكريت غتفهمها كامله دابا، غتفهمها كلشي غيتفهم ان شاء الله دابا. سي بون. بالنسبه للبلان انا نعلمك من دابا. ما يمكنش ليا نعطيكم هنا بلان، حيت البلان ما يمكن تعطاش في الفيديوهات. نعطيك اكزومبل دو زيكزومبل. داكوغ؟ مي ملي كندوي على بلان راه شي حاجه انديفيدويال كا باغ كا. داكوغ؟ تري بيان. مي غادي نوريك هنا الابجديات ديال البرودكسيون كريت. سي بون. يلا على بركه الله. انا غنديزاكتيفي لي كومونتير. سي بون. غنمشيو مقدمه عرض خاتمه، مقدمه عرض خاتمه. اللايف غادي يبقى مسجل. داكوغ؟ وي غيبقى مسجل. غادي نخلي لكم اللايف وغيكون خير ان شاء الله. بالنسبه للخبر اللي سمعته اليوم ديال كوم كوا غيزيدوا 14 يوم، الجهوي اوني با كونسيرني. داكوغ؟ الجهوي حنا ما معنيينش بالامر. لا دات مقاده، كلشي مقاد، غياخذوا التدابير ديالو. دونك ما غيكونوش جميع الافواج وجميع الاعوام، ولا غيكون غير الاولى باك غيمشيو يدوزوا ان شاء الله نهار واحد وجوج وثلاثه. داكوغ؟ يلا جو ديزاكتيف لي كومونتير. تري بيان. تبعوا معايا. اوبا. غادي دونك فوالا. داكوغ. انا غندير لكم غير باش تقولوا لي واش كيبان لكم ولا لا. ياك كيبان ياك. غادي فوالا. صبر شويه. اكاي. ندير 28. يلا على بركة الله. برودكسيون écrite. Bon, production écrite. ملي كنقولوا برودكسيون écrite 10 بوان، 10 ديال النقط. داكوغ؟ مزيان. واخا انت باش الامور تمشي مضبوطه، الامور تمشي مزيانه، تبع معايا الله يرضي عليك. هنا هاد لي 10 بوان اسمعني مزيان.
غنوريك كيفاش كتقسم. غادي نعطيك الباريم ديالها، حيت اهم حاجه تعرف هاد 10 نقاط كيفاش كيعطيوهم لينا. انت تبع معايا مزيان. غنشوفوا الباريم ديال هاد النقاط. انت ندير هنا رجع اون نوار. انت بريزونطاسيون دو لا فوي. غير هنا ملي كنقولوا بريزونطاسيون دو لا فوي، تقديم الورقه عندك مقدمه مزيان، عندك نقطه 1 بوين. شا غير ورقه عندك مثلا ما عندك ما ضربتي ما درتي حتى شي حاجه، امورك مزيانه باغ اكزومبل، ما درتي مثلا ما ضربتي على حتى شي حاجه، درتي احترمتي لا لينيا، شي غير المصحح يجي يقرا ورقتك مقاده غتاخذ نقطه. tu as compris très bien. انت لا لونشينمون دي زيدي. انت تسلسل الافكار عليهم 2 بوين. نشرح لك شنو هو تسلسل الافكار. لونشينمون دي زيدي كنقصدوا به، انت شوش كنقصدوا به، انا كنسمي اي دي سي، هو المقدمه والعرض والخاتمه. المقدمه والعرض والخاتمه مثلا هادشي كامل غنوريك في هاد الفيديو ديال اليوم. غنوريك كيفاش غتحترم لونشينمون دي زيدي. مثلا ما تسبقش الاحداث، داكوغ. مقدمه عند داكشي اللي خصك دير فيها، مثلا ماشي تجي انت في المقدمه وتعبر عن الراي ديالك، داكوغ. tu as compris. ماشي في المقدمه تعطي لي زارغومون، ماشي في المقدمه تعطيهم الخاتمه، نو. لونشينمون دي زيدي يعني الافكار ديالك خصها تكون متسلسله، خصك تحترم واحد المنهجيه، داكوغ. لونشينمون دي زيدي عليه 2 بوين. مزيان واخا نحيد هادي باش الامور تبقى مضبوطه. تري بيان. انت لي زارغومون البراهين، لي زارغومون عليهم الدراري كلشي ياخذ ورقه وستيلو يتبع معايا. لي زارغومون عليهم 2 بوين. تفهمنا؟ لي زارغومون عليهم 2 نقاط. مزيان. يعني بريزونطاسيون عندي الورقه بيان بريزونطي ناخذ نقطه. احترمت الافكار، مثلا المصحح من غيجي يقرا ليا وغيلقى المقدمه باغ اكزومبل، احترمت هذاك الشيء كامل غنوريك اش خصو يكون. مقدمه احترمت هذاك الشيء اللي خصو يكون، العرض احترمت داك الشيء اللي خصو يكون، الخاتمه احترمت داك الشيء. غناخذ 2 نقاط، يعني تسلسل الافكار. مزيان. لي زارغومون لي زارغومون هنا كنقصدوا العرض ديفلوبمون. كانوا عندي لي زارغومون مزيانين غناخذ 2 نقاط. في بعض الجهويات لي زارغومون كيعطيو عليهم غير نقطه ونص، داكوغ. يعني داكشي اللي خالعكم نتوما وداكشي اللي خايفين منه عليها نقطه ونص، عليها 2 نقاط. باش تعرف عندكم هذاك الخوف ديالكم في غير محل ديالو. واخا اخر حاجه هي لا لونغ فرونسيز. لا لونغ فرونسيز اللغه الفرنسيه، داكوغ. اجمع ليا كلشي حب وتبن 5 بوين. فوالا 5 نقاط، داكوغ. الا جمعتي الطوطال هي عندك 10 ديالك. تشوفوا شي لما مشيناش بهذا الباريم من الديبار راه كنخربقوا. يعني الباريم ها هو قدامك كيوريك كلشي. قدمتي الورقه مزيان، احترمتي الافكار، عطيتي لي زارغومون. شوف لي زارغومون شوش انا خليت هذه خاويه باش نكتب قدامه واحد الحاجه. لي زارغومون مالهم؟ قال لك يكونوا بيرتينون. كنأكد عليها من دابا. لي زارغومون اش قال لك؟ يكونوا بيرتينون. عشني بيرتينون؟ شوف الله يرضي عليك، الله انا من دابا غنبينها لك، درتها اكسبري ياك باش نقول لك واحد القضيه. انا غنديرها دابا اون روج، مهمه بزاف هاد القضيه. شوف مهمه بزاف. انت اسمعني مزيان. ملي كنقولوا لي زارغومون بيرتينون ما قلتش لك عطيني لي زارغومون يكونوا بالفرنسي واعره، نو. ما قلتش لك عطيني لي زارغومون يكونوا طوال قصار، لا. قلت لك عطيني لي زارغومون بيرتينون يعني يكونوا في محلهم. مثلا انا بغيت نشرب، علاش؟ باسكو جي سواف، سالينا فيا العطش. انا ما هضرتش بزاف ما والو، قنعتك. بوركوا؟ باسكو ملي سي ان بوزوان ناتوريل، شي حاجه طبيعيه، داكوغ. دونك ركزوا معايا. غندوزو دابا للتطبيق. هذا هو الباريم. كنعاود نقول هذا هو الشيء الباريم. نقدر نولي نتعطل فيه في الفيديو كامل حيت هو المهم. قدمتي الورقه مزيان، ما تضرب، بدا بالوسخ هو الاول. تقديم الورقه نقطه ديالك. لونشينمون دي زيدي انت احترام الافكار. المقدمه غنوريك شنو خصك دير فيها، العرض غادي نوريك شنو خصك دير فيه، والخاتمه اش غادي دير فيها. عندك 2 نقط. واش غلطتي ما غلطتيش ما سوقناش، غير احترم افكارك، داكوغ. رتبهم باردون.
لي زارغومون اللي كيخلعوكم. لي زارغومون خصهم يكونوا غير بيرتينون كوم جي دي تو تالور. لي زارغومون خصهم يكونوا غير بيرتينون، يعني في المحل ديالهم. اون عرب كنقولوا السداد انسان، يعني كيعرف يهضر، كل كلمه كيبلاصيها في المحل ديالها. داكوغ. وبقات لي اخر حاجه لا لونغ فرونسيز، اللغه، يعني لا كونستركسيون دي فراز، غرامير، سانتاكس. هذاك الشيء اللي ندوزو دابا للتطبيق. ندوزو للتطبيق، يعني غنمشيو دابا نبداو اول حاجه هي لانتروداكسيون. تفاهمنا مزيان؟ على بركه الله نمشيو لانتروداكسيون. انت تبعني مزيان. انتروداكسيون. غنتفاهم على واحد الكلمه من دابا. ملي كتبقاو تسمعوا حقا بلون ما بلون، المقدمه ما عندها علاقه لا بسميتو، لا بلون ولا بوالو. داكوغ. المقدمه غير ظالمينه مسكينه. المقدمه شوف، ركز معايا مزيان. المقدمه انا كمصحح خصني نشوف فيها ثلاثه الحوايج، اولا خصني نشوف حاجه واحده. اسمعني، خاصني مثلا ملي نخدم مقدمه، ياك ركز معايا مزيان، ملي نخدم لانتروداكسيون خاصني ملي نساليها السوجي اللي عطاوني ما نبقاش نرجع ليه. داكوغ. راه غيكون واحد اللايف اخر تطبيقي، غنخدموا واحد جوج ديال الجهويات مثلا برودكسيون كريت، ونوريك كيفاش غنجبدوا المقدمه. انت ركز معايا. المقدمه خصني نحترم فيها ثلاثه الحوايج. اسمع، الحاجه الاولى خصني نعطي لو تيم. داكوغ. نبين لهم لو تيم اللي عندي. ثاني حاجه نبين لهم لا بروبليماتيك، ياك. وثالث حاجه كنسالي باش جو بوز اون كيسيون، كنسالي بون كيسيون، اولا كنانونسي لو بلان. انا نوريك كيفاش. تبع معايا ياك. لحد الان الامور مزيانه. تفاهمنا؟ الانتروداكسيون خصني نحترم فيها ثلاثه الحوايج. كنعطيهم لو تيم اللي عطاوني، شنو هو الموضوع، كنعطيهم شنو هي الاشكاليه، يعني علاش عطاوني هذا الموضوع، شنو طلبوا مني. داكوغ. وثالث حاجه اخر حاجه كنسالي بون كيسيون، كنسول زعما كنقول ايه واش غنقولوا في هذا الموضوع، اولا كنانونسي لهم لو بلان، كنقول لهم في هذا الشيء اللي جاي. مثلا في المرحله الاولى غنعطي الراي ديال المدافعين، في المرحله الثانيه غنعطي الراي ديال المعارضين، وفي المرحله الثالثه غنعطي الراي ديالي وندافع عليه. هذه هي انونسي لو بلان. انا نعطيكم مثلا لو تيم. مثلا انت اسمعني مزيان. لو تيم هنا جو في شونجي دو كولور باش نبين لك. غنرجعوا مثلا نديروا لو موف. انت عندي لو تيم، عندي جوج طرق. يا اما كندير لي اون ديفينيسيون، كنعطيه بالتعريف. اول حاجه مثلا نعطيكم اكزومبل، ناخذ جهوي 2018 ديال كازا. عطاهم لا ليكتور، نجي كنقول لهم لا ليكتور سي لو فات d'essayer de lire, de bouquiner, de chercher, de faire des recherches. يعني كنعطي التعريف ديال لو تيم. كنجي من الديبار كنقول لهم فوالا الموضوع اللي عطيتوني هذا التعريف ديالو. هذه ما كنصحكمش بها. كاينه الطريقه الثانيه، اسمعني مزيان. كاينه لا دوزيام ميثود. انا كنتمنى ان كلشي يكون عنده ورقه وستيلو وينوطي معايا هادشي. كاينه لا دوزيام ميثود. شنو هي؟ شنو كندير؟ ريغاردي. كنعطي الموضوع دون مانيير جينيرال. انا كنفضل هادي، وانا نعطيكم اكزومبل دابا. انا نوريكم مثال. كنفضل انني نعطيها دون مانيير جينيرال. كنعطي الموضوع هادي كنفضل انكم ديروا هادي. انا ما شوي كونتر، انا ما كتعجبنيش ديفينيسيون. بوركوا؟ لا سولتيني اش غنقول لك. حيت شحال من واحد في التعريف كيقدر يعطي الراي ديالو بلا ما يعيق. داكوغ. انت كيطلبوا منك مثلا غير تعرف الموضوع بلا ما تشعر، كتولي تعطي الفكره ديالك. دونك هنا ما بقيتيش احترمتي الافكار، حيت الراي ديالك ما بغيناش تما، بغيناه حتى العرض وتدافع عليه. حيت هما كيقول لك كيل فوتر بوين دو فيو، ابويي فوتر بوين دو فيو بار دي زارغوم. انت في المقدمه عطيتي الراي ديالك، ولاش غنبقاو نقراو السوج؟ صافي سالينا مع المقدمه. داكوغ. كيفاش كنعطي دون مانيير جينيرال. انت انا غنوريك كيفاش كتجي. شوف مثلا، اسمعني مزيان. كتجي كتقول لهم فوالا نعطيك شي حاجه ستوندار. اكطويلمون اون ماجوريتي مثلا écrasante de la société
aborde. هنا كتعطيهم الموضوع شا كتجي تقول لهم حاليا واحد الفئه كبيره من المجتمع كدوي على، وهنا كتعطيهم لو تيم كتكتبوا هنا. تشوفوا كتجي تما وكتكتب لو تيم. تفهمنا؟ مثلا نعطيك اكزومبل الموضوع ديال 2018 قالوا لهم لا ليكتور، كتجي كتقول لهم actuellement une majorité écrasante de la société aborde la lecture. مثلا عطاهم لا فيولونس، كتجي كتقول لهم actuellement une majorité écrasante de la société aborde اش لا فيولونس. فهمتي؟ يعني فئه ساحقه من المجتمع كتناقش الموضوع. مزيان. ها انت ساليتي المرحله الاولى، عطيتيهم لو تيم، عطيتيهم الموضوع اللي عطاوك. tu comprends؟ واخا دابا السؤال اللي غطرحو انت مع راسك كتقول لي مع راسك غتقول اجي هاد لو تيم علاش عطاوه ليا، اش بغاو مني؟ هو اللي كتسمى لا بروبليماتيك. هي في كتبين بان كتقول بان هذا الموضوع ديال لا ليكتور مثلا خالق ليا واحد الجدل، لحقاش شي وحدين كيقول لك يا اما بوغ يا اما كونتر، يا اما شي وحدين كيقول لك مع القرايه. مثلا الجهوي اللي عطاهم في 2018 ركز معايا اش قالوا لهم، شوش قالوا لهم في السوجي. La lecture est considérée pour beaucoup de personnes comme une chose importante. Il y a des personnes qui veulent lire pour l'école, tandis que d'autres personnes veulent lire pour la vie. الموضوع هو القرايه، وقال لك شي واحد اللي كيبغي يقرا غير المدرسه يعني غير الامتحانات، وكاينه واحد الفئه اخرى كتقرا مدى الحياه. دونك السوجي هنا لو تيم هو لا ليكتور، والاشكاليه المطروحه كاين اللي باغي يقرا مدى الحياه واش، وكاين اللي باغي يقرا غير المدرسه. مزيان. هنا فين كتبين لهم كتسمى لا بروبليماتيك، الاشكاليه. انا نوريك واحد ليكزومبل تا هو كيفاش كتكتبها. كتجي كتقول لهم سو، مثلا نديرو هنا اون شونج دو كولور. انت كتقول لهم سو بروبو، هذا الموضوع مالو engendre un grand débat, ياك؟ car on trouve des gens qui défendent que هنا ركز معايا، غادي تعطيهم لا تيز وغتكمل. شوف لاحظ معايا درت بوين فيرغول، عرفتي علاش؟ حد دخلت فكره اخرى. مي دوطخ، ولكن دوطخ بيرسون admettent le contraire. Pardon, le contraire. شا انت نديرو هادي اون روج باش تبان، ولا هادو غنديرو اليوم مثلا هادي تنبينوها. فوالا تري بيان. انت شوف ركز معايا، مثلا هاي المقدمه. انت غتجي الموضوع ديال العام اللي فات ان ولا ناخذ ديال لا ليكتور كيبقى مزيان، موضوع مزيان. حقا كاينين شي وحدين باغيين يقراو ليكول، شي وحدين باغيين يقراو مدى الحياه. اسمع actuellement une majorité écrasante de la société aborde la lecture. مزيان. كندير نقطه وكنكمل على السطر. Ce propos engendre un grand débat car on trouve des gens qui défendent la lecture pour la vie يعني القراءة مدى الحياة، mais d'autres personnes admettent le contraire. ولكن واحدين اخرين كيبان لهم العكس. صافي. هنا شوف هذه المقدمة صالحة لأي بلان. لاحظ معايا ملي كنهضروا على المقدمة ما كنهضروش على البلان. البلان كنهضروا عليه ملي كندوزو للعرض، لو ديفلوبمون. داكوغ. بقات لي المرحلة الأخرى الثالثة في المقدمة، هي اون كيسيون. صافي كتجي كتقول لهم فوالا انا جو شونج دو كولور، يعني غنخدم بالنوار ستيلو ديالي ازرق، وغنكتب انت اللي بغى سؤال انت الوغ فيرغول سؤال ستوندار. هذا بحال كتعلم المصحح كتقول لي ساليتي المقدمه. كو بوتون دير فاس ا سيت كيسيون. صافي. لاحظ معايا بلاتي نديرو هذه هكا باش يبان لك اكثر. هاي مقدمه دابا بحال هكا كتكون من actuellement
اون ماجوريتي. اسمع انا دابا مثلا نعطيك اكزومبل. هذا الجهوي ديال اللي جاي، هذا اللي جاي، سوبوزون انهم دو عليا لاميتي، دو عليا الصداقه، وقالوا لي الصداقه ما بقاتش كاينه، نيكزيست بلو. واش انت توي بور ولا توي كونتر؟ انت شوف اكطويلمون une majorité écrasante de la société aborde l'amitié, aborde الصداقه. Point. يعني l'amitié. Point. Ce propos engendre un grand débat car on trouve des gens qui défendent que l'amitié existe encore. حق أنا مثلا غندافع على هذه الفكرة صراحة أن الصداقة مازال كاينة. Qui défendent que l'amitié existe encore. Mais ولكن d'autres personnes admettent le contraire. غندير نقطة ونكمل على السطر. Alors que peut-on dire face à cette question? صافي مزيان. انا غنعاود ناكتيفي لي كومونتير الا كان عندكم شي سؤال سولوني. هذه هي المقدمه. اللي كاينه الطريقه الاخرى كما قلت لكم انونسي لو بلان. تفهمنا؟ سربا الدراري نحيدوا علينا المقدمه وندوزوا للعرض. مزيان الامور مضبوطه ياك؟ ايوا الحمد لله. مرحبا مرحبا مرحبا. شحال سهله القضيه. فوالا هادشي اللي كاين. مرحبا مرحبا. سي بون ندوزو للعرض. تري بيان بارفي. كيف مروه كيفاش انونسي لو بلان؟ انا نعطيك مثال. انت دابا هنا هذا المثال الاول، الله يرضي عليكم. هذا المثال الثاني. اسمع قالت لي كيفاش انونسي لو بلان. كنجي ما كنديرش هادي، اتونسيون، ما كنديرش الوغ كو بوتون دير لا، كندير هادي. اسمع الوغ انت دون، alors dans ce qui suivra, dans virgule, on va apporter les réponses nécessaires. مثلا في هذا الشيء اللي جاي غنعطيو الاجوبه اللي خاصين. هذه انونسي لو بلان اللي درتي فيهم صحيح. tu as compris. Live pas enregistré. سي بون انا غندخل العرض. مسيو منين يكون عندنا سوجي غاتيز تقدر تحيد. انا علاش خليت هذيك الوغ مي دوطخ بيرسون؟ واخا ديرها مزيانه وما عاديه ما دايزاش. ليسونسيال هي اللي غتبان تيز ديالك. تو كومبرون؟ علاش انا قلت لكم تبعوا مزيان، خذوا ورقه وستيلو. مثلا واخا يكون عندك موضوع ما فيش لونتيتيز، انت اصلا ما بينتهاش. واخا يكون موضوع فيه لونتيتيز انت درتي لو كونترير، يعني بقيتي ابستري. سي بون. يلا على بركه الله. هذا في اي بلان تخدم بها. غندخلوا للعرض. يلا اللايف غيبقى انجستري. يلا تشاو ا توتالور. غنحيد لي كومونتير ندخلوا للعرض. بون تبع معايا مزيان. غندخلوا للديفلوبمون. يلا ديفلوبمون. هاد المقدمه اللي دزنا دابا على واحد تقريبا واحد 3 بوين. تفهمنا؟ ديفلوبمون. يلا تبع معايا. نديرو هنا اون روج. فوالا نكبرو شويه هادي ونديرها او ميليو. زعما حنا في العرض دابا. دابا اسمع في العرض غنهضر لكم على لي بلان. العرض عاد باش كندوي على لي بلان. لاحظتي غنبدا باول بلان نحيدو علينا لو بلان كونسيسيف. اسمع مزيان. اسمع الله يرضيك. اسمعني مزيان. دابا ملي كنهضروا على بلان، يعني ملي كنهضروا على اش من بلان غنخدم به. دابا مثلا نعطيك اكزومبل. هنا السؤال اللي كيطرح راسو اش من بلان غنخدم به، شنو اللي كيحكم؟ هما لي زارغومون ديالك. كانوا عندك لي زارغومون في لا تيز و لونتيتيز، خدم بها اما بالكونسيسيف يا اما بالديالكتيك. داكوغ؟ غتخدم يا اما بالكونسيسيف يا اما بالديالكتيك. فهمتي؟ في البلان كونسيسيف فيه جوج فقرات، فيه لا تيز كونسيدي و لا تيز ديفوندو. يعني لا تيز اللي انت ضدها، اللي انت واخا ضدها ولكن كتعطي الايجابيات ديالها،
وعاد باش كتجي تدافع انا نوريكم كيفاش كتخدم. انت شوف كتجي في الفقره الاولى كتقول لهم ندير هنا مثلا نديرها اون نوار وغنصغر الكتبه. كتجي تقول لهم انت il est vrai que ياك كتجي دير هنا تيز. انا غنشرحها لكم دابا. تيز كونسيدي تيز كونسيدي ياك. اسمعني مزيان يعقوب سي تو اسمع ترافاي. انت il est vrai que اسمعني il est vrai que كنقولوا تيز كونسيدي يعني ركز معايا. لا تيز اللي انت ما غاديش اللي مثلا انت مثلا نعطيك اكزومبل خديتي قرار انك تدافع على القرايه مدى الحياه داكوغ، ولكن ما فيها باس غيكونوا عندك لي زارغومون ديال القرايه غير المدرسه لا قبل الامتحانات وداك الشيء. شوش غتقول لهم il est vrai que qu'il est bien d'étudier pour l'école ياك فيرغول وغتكمل. je vais changer de باش تعرف انها نوار. انت il est vrai que thèse concédée il est vrai que et ceci pour plusieurs raisons. كتعطيها دوز ارغيومون صافي. انت كتهبط هنا كدير دون تبع مزيان الله يرضي عليك دون باغ فيرغول كتعطي ارغيومون الاول صافي. كتهبط هنا كدير دون اوتر باغ l'argument الثاني argument 2. بغيتي تعطي اكزومبل à savoir صافي اكزومبل صافي à savoir كتعطي ليكزومبل ديالك صافي. il est vrai que voilà تيست كونسيدير. نعطيكم دابا اكزومبل بالاكزومبل داكشي. مثلا انا صراحه كون عطاوني داك الجهه ديال القرايه غنختار القرايه مدى الحياه، ولكن ما هادشي ما كيمنعش انني غنعطي لي زارغومون على القرايه للمدرسه. شوش غنقول لهم il est vrai que c'est important de lire pour l'école et ceci pour plusieurs raisons. D'une part pour bien préparer les examens, d'une autre part ça permet d'avoir de très très bonnes notes. voilà هادشي اللي كاين. à savoir مثلا à savoir bien se préparer pour le national ou bien se préparer pour l'examen régional ou bien se préparer pour les examens à la faculté. صافي انت غندوز الفقره الثانيه تبع معايا حيت قلنا البلان كونسيسيف فيه جوج فقرات. الفقره الاولى حنا حيدناها وغندوز الفقره الثانيه. ولكن mais selon moi selon mon avis mon opinion voilà je vois qu'il est logique de défendre. voilà انت هنا غادي دير تيز اللي غادي تدافع عليها انت تيز ديفوندو. شا هنا غادي نديروها هنا اون روج لا تيز ديفوندو لا تيز اللي غتدافع عليها انت وكتعطي الاسباب. كترجع سطر كتعطي لي زارغومون تجي تقول مثلا خليونا حنا في دابور ياك كتعطي لارغومون 1 لا بغيتي تعطي هنا اكزومبل كوم انت ensuite انا واحد القضيه كنقولها قدام الناس كاملين. هذا البلان كيعجبني هذا هو ا سافوار اكزومبل 2 و اونفان انا من احسن بلان كيجيني هو هذا كونسيسيف
مي ما كنصحش اي واحد يخدم به. اللي مولفين كيخدموا معاه في المدرسه بالكونسيسيف يخدم به صراحه. اللي ما مولفينش يخدم يا اما بدياليكتيك يا بالسام. صافي ارغيومون 3. ارغيومون 3 مزيان. بقى لي نحيد الدياليكتيك وندوز للمحبوب الجماهير لو بلون سامبل. صافي نبغي ارغيومون 3 بارك عليا بالاكزامبل غير جوج بارك. داكوغ ها هو البلون كونسيسيف. تفهمنا؟ هادشي غيبقى اللايف اونغيستري اللي بغى يخدم بهادشي. سي بون. غندوزو للبلون الثاني، لو بلون دياليكتيك. لو بلون دياليكتيك سي بون. هانت يلا تبع معايا الله يرضي عليك، تبع معايا مزيان. غندوز هنا بلون دياليكتيك. بلون الثاني بصح بلون دياليكتيك ما يحتاجوش نشرح لهم بزاف. علاش؟ اصلا ما خدمتي بالدياليكتيك، هي ماشي ديال اي واحد دياليكتيك صراحه. دياليكتيك خص يكون عندك لي زارغيوم. دياليكتيك راه بحال الكونسيسيف. داكوغ. الوغ ركز معايا مزيان. اللي مطلوب مني دابا نشرح لك شنو هو الدياليكتيك وعلاش الدياليكتيك. انت دابا الكونسيسيف شفناه كيتكون من جوج فقرات. الفقره ديال بوغ الفقره ديال كونتر اللي انت ضدها، والفقره ديال بوغ. ديما بدا بالفكره اللي انت ضدها هي الاولى. بالنسبه للدياليكتيك اسمعني مزيان الله يهديك. الدياليكتيك فيه ثلاثه الفقرات، في تيز وانتي تيز وسانتيز. واخا ديما نخدموا بالمثال اللي شفنا قبيله طالور ديال لا ليكتور. كاين اللي كيبغي يقرا مدى الحياه، كاين اللي باغي يقرا غير المدرسه. سي بون. واخا جيت انا مثلا غادي ندوي على الراي، كنقول بالنسبه للناس اللي باغيين يقراو المدرسه ها علاش دون باغ دون اوتر باغ، ولكن بالنسبه للناس اللي باغيين يقراو مدى الحياه ها علاش وعلاش. صافي وكنجي نلخر ليا انا لوبينيون وكنقول لهم علاش. انت اسمع، قلنا فيه ثلاثه الفقرات. داكوغ. نجي هنا نبدل، جي شونجي دو كولور دي نوار ونقص هنا. انت شوف، pour les personnes qui admettent que كتكتب لا تيز زعما كو ليغ بور لا في. هادي نديرو هادي بالاحمر فوالا. انت بوغ الناس بالنسبه للناس اللي كيبان لهم بان تيز ياك مالهم جوستيفي. شوف جوستيفي leur opinion par plusieurs arguments. كتجي هنا كتقول d'un côté من جهة virgule d'un côté كتعطي argument 1. كتجي هنا كدير d'un autre côté كتعطي argument 2 ياك. بغيتي تعطي اكزامبل انا باش هنا غتزيدها واحد كوم اسافوار. شي ساهل اصاحبي. شوف كيفاش كنكتب قدامك برودكسيون. حنا درنا شحال من واحد وشو بزاف دغيا ديال الوقت. واخا غندوز للفقره الثانيه. داكوغ ركز معايا الله يرضي عليك. غندوز للفقره الثانيه ديال لونتيتيز. مي ضروري عندك تنسى هاد مي هي ولكن كونتوجون يعني بالنسبه كونتوجون كي بريفير ياك لاكسون هنايا كونتوجون كي بريفير ياك. عشان نكتب هنا انتيتيز تري بيان. الفكره المضاده ضدها انتيتيز. فوالا مالهم étaye leur idée par un bon nombre de raisonnements. كنجي هنا كنقول لهم
مثلا دون بار كنعطي الارغيومون الاول دون اوتر بار ياك دون اوتر بار كنعطي الارغيومون الثاني وديما كنقولها وكنعاود نقولها ليكزامبل كوم حاول تعطيو خا واحد واحد داكوغ اكزامبل فهمنا شا هذه الفقره الثانيه بقات لهم الفقره الثالثه علاش قلت لكم الديالكتيك طويل ماشي اي واحد يخدم به غير ممكن انك تخدم غير بجوج ديال لي زارغومون في تيز جوج في لونتيتيز وجوج في السينتيز ها هي ديالك دابا انت فوالا الوغ انت غادي تقول لهم concernant ma vision des choses بالنسبه لي انا النظره ديالي للاشياء virgule on peut défendre نقدروا ندافعوا انت غتكون عزل وحده في هادو يا اما غتكون مع صحاب لاتيز مع هادو يا اما غتكون صحاب لونتيتيز يا مع اللي باغيين يقراو مدى الحياه يا اللي باغيين يقراو غير المدرسه وغتقول علاش concernant ma vision des choses on peut défendre ياك هادي اش كتسمى سينتيز ديالك انت الفكره ديالك ياك on peut défendre وكتجي نيشان شوف وكتعطي لي زارغومون انت ركز معايا كتعطي لي زارغومون مثلا كتقول لهم دابور ياك ارغومون 1 اللي بغا يدير ليكزامبل اون لوكورونس ياك كتعطي اكزامبل كدير لهم اونفان اللي بغا يدير 3 كيدير اونسويت ياك اللي ما بغاش كيمشي نيشان كيدير اونفان انا نصيحتي لك دير هنا جوج ياك و اونفان صافي في الاخير فوالا ارغيومون 3 اللي بغا يزيد اكزامبل مثلا يدير تيل كو شوف انت وعلى حسب القدرات اللغويه ديالك تيل كو كاينين تبارك الله دي زيليف كيعطيو لي زيكزامبل في كلشي انا كندوي دون مانيير جينيرال ما كنبغيش نكلف عليكم عرفت النقاط راه واخا هكاك اون فان كونط بحال بالعكس كاينين جهات هما كيقولوا لكم ما تفوتوش مثلا 25 سطر باش ما تكتبوش بزاف راه تري بيان هذا هو البلان ديالكتيك سي بون ها هو غيبقى هادشي اونغيستري تترجعوا ليه بلان ديالكتيك غنمشيو دابا البلان سامبل محبوب الجماهير واخا انا عندي افضليه لهذا صراحه ما كان بون هذا مزيان صراحه ما كنتفاداو المشاكل وكان بزاف الحوايج كتجي كتخدم بلان سامبل غير نصيحتي للناس اللي غيخدموا بلان سامبل سمعوني مزيان نصيحتي ليهم ان في بلان سامبل خاصك تخدم تعطي 4 ديال لي زارغيوم نشرح لك علاش سمينا بلان سامبل حيت كيتكون من فقره واحده داكوغ وكيف امتى تقدر تجيب بلان سامبل نقاط مزيان الا درتي 4 ديال لي زارغيوم تقدر 9 ونص 10 الا درتي قل من 4 ديال لي زارغيومون ما تعولش تجيب تفوت بيه ديك 9 ونص 9 و 8 ونص داكوغ الا بغيتي تجيب اون تري بون نوت اون اكسيلونت نوت خصك دير 4 ديال لي زارغيوم بلان سامبل كيما قلنا كيتكون من فقره واحده الفقره ديال كتعطي لوبينيون ديالك انت نيشان ولكن كتدافع عليه مزيان كتعطي 4 ديال لي زارغومون كتجي تقول لهم مثلا انا شوي كونتر هذا الفينومين باسكو تا اي سوسي بور بلوز انا غنشرح لك انت مثلا امون افي نبدل هنا تبع معايا مزيان الناس راك عرفتي انا شحال من واحد كيخدم بلان سامبل وكيكونوا لي نوت بلان سامبل صراحه بون كتجي كتقول لهم انا خدمت معكم دون مانيير مع الجمل اللي درتهم ستاندار داكوغ مثلا كنجي كنقول امون افي j'ai toutes les bonnes raisons du monde pour soutenir l'idée qui
montre que voilà كتجي هنا تكتب الفكرة ديالك d'accord. À mon avis, j'ai toutes les bonnes raisons du monde pour soutenir l'idée qui montre que كتجي تعطي الفكرة ديالك لا سانتيز ديالك علاش انت معامل يا اما مع لا تيز او لا يعني الفكرة المدافع عنها داكشي اللي غتدافع عليه انت d'accord. واخا هنا اون لا غير هادي لا سانتيز ديالك سي بون. كتقول لا سانتيز ديالك وكتقول لهم اي سوسي اللي بالك حل تقدر تمشي حافظ وتقول اي سوسي اون بو لو ديفوندر كوم سوي نقدروا ندافعوا عليه. وشوف دابا لي زارغيومون شحال انت شوف انت دابور فيرغول l'argument الاول انت كوم بغيتي تعطي اكزومبل بغيتي ما تعطيش ماشي مشكل انت دابور ensuite ياك فيرغول argument 2 en plus اش قلنا argument 3 شي البرهان الثالث وبقات لي اونفان في الخيط زعما اخر ارغيومون فوالا كنعطي ارغيومون الرابع شي لا بغيتي نزيد هنا اسافوار قدرتي تعطي ليكزومبل صراحه من الاحسن tu comprends. مثلا هنا تقدر دير ليهم تيل كو وتعطي ليكزومبل تبط هنا دير ليهم à titre d'exemple امثله من القصه ولا من حياتك اليوميه صافي داكوغ اكزومبل شا هذا هو البلان سامبل وطويل حتى هو راه فيه 4 ديال لي زارغيوم. الفرق ما بين راه ما كاينش فرق ما بينهم كثير في لي زارغيوم. مثلا الا خدمتي باربعه ما كتبقاش بعيد على صحاب ديالكتيك تفهمنا صافي. بقات لينا الخاتمه. انا غنشوف لك كان شي اسئله سي بون صافي ندوزو الخاتمه. اكزومبل من القصه مثلا بحال ما تقولي باغ اكزومبل دون لا بواط ا ميرفاي اولا باغ اكزومبل مثلا انت دافعتي على الفكره ديال تقرا مدى الحياه. خالتك مثلا تقولي خالتي انا باغ اكزومبل ما طونت سي اون بيرسون كي اشيت توجور لي ليفر اي لي ريسبكتي دون لا فامي كتقرا كتوبه وكتشري كتوبه وكيحترموها في العائله. tu vois ce que je veux dire امثله من حياتكم. مسيو جو سافي لو بلان سامبل يعني لو بلان هو البلان تيماتيك هو البلان تيماتيك سي بلان سامبل. الانتروداكسيون راه باقا تترجع لها راه اللايف غيبقى اونغيستري. دري خصني نسرب باش ندوز الخاتمه داكوغ. ميرسي اللي يخطيك يعني اون فا ديفوندر سولمون غير سولمون حيت البوان دو في ديالكم هو اصلا اللي عليه النقاط. شي الامور كي مشات دغيا خفيف داكشي راه ساهله والله ما تخافوش. السؤال ديما الا داروا بحالو تحصل فهمتي. دابا هذا بلون زوين ولكن راه ضايع عرفتي. دابا راه يبقى اللايف اونغيستري وكاين لي سكرين شوت دونك وانا لي نقدر ندير واحد لايف خاص على لي زارغيومون نوريكم فيه داكوغ. مي لي زارغيومون خصكم نتوما اللي تولف. الوغ سمعوني مزيان باش يلا اللايف يدار فيه كلشي. غنمشي للخاتمه سي بون. انا غنديزاكتيفي لي كومونتير ونمشيو للخاتمه فوالا. كونكلوزيون امور الحمد لله دازت مزيانه تري بيان فوالا. كونكلوزيون
باش كتختم الخدمه ديالك خلي عليها واحد نقطه ونص جوج النقاط. داكوغ، كتختم طون طرافاي. انا غنوريك شنو كدير في الخاتمه. كتجي كتقول لهم فوالا، كتعلم المصحح انك ساليتي. داكوغ، كتجي تقول ليه فوالا الجمله ستوندار، خلينا نحاول نبقى ستوندار في هذا. اون غيز دو كونكلوزيون، هادي واخا يكتبها لي المغرب كامل اون غيز دو كونكلوزيون ما كاينش مشكل، حيت كتقول لي وفي الختام اون غيز دو كونكلوزيون فوالا. أه مثلا سو تيم، باش مثلا سو بروبو، هذا الموضوع خليه ما عندك تبدل هذا الموضوع. سو بروبو مالو بريزونت plusieurs volets et de notre côté on va انت شي فيما كندير النقاط هو داكشي اللي خصك تكتب انت. لاحظ معايا الا رجعتي للبلان داكشي اللي خدمنا من اللي بدينا، النقاط هما اللي قلال. يعني هادشي دابا اللي كتبت كادو هذا تقدر تحفظو كما قال لي هذاك، ولكن راه غيخدم به شحال من واحد. واخا en guise de conclusion ce propos présente plusieurs volets et de notre côté on va. انت عندك ثلاثه الاختيارات، يا اما الاختيار الاول اولا الثاني اولا الاختيار الثالث. تفهمنا؟ واحد، فانا نقول لك شنو هما الاختيارات، انت تبع معايا. الاختيار الاول يا اما كتكونفيرمي لو بوين دو في ديالك، كتجي تقول لهم في الختام كنقول بان فعلا القرايه مدى الحياه مهمه بزاف، كونفيرمي لو بوين دو في. ومن بعد غنصحك انا باش كنفضل الاختيار الثاني دوزيام، كتبروبوزي كتقترح شي حل. دابا انا في الجهويات مثلا انا بيرسونيلمون غنبروبوزي سوليوشن. علاش؟ حيت ربما كبير فلاج كبير هو الله، وحاجه اخرى عندي ربما عندي اللغه، ربما من انت سيزيام اني وباقي صغير فلاج ماشي مشكل، تقدر تكونفيرمي غير البوين دو في. غير انا خاطر ما يعطينيش نبغي نقترح حل غير باش نبان خاطر شويه. وثالث حاجه تروازيام كتبوزي اون كيسيون اوفيرت، كتخلي لهم شي سؤال مفتوح. تالين مثلا الناس غيبقاو يتهربوا من القرايه. داكوغ، هانتوما انا دابا غنأكتيفي لي كومونتير باش نعطيكم اكزامبل. شوف اسمعني مزيان. اسمع مثلا في الختام اون غيز دو، احنا دافعنا على الفكره ديال نقرا مدى الحياه. اون غيز دو كونكلوزيون هو في الختام سو بروبو بريزونت بليزيور فولي، في بزاف الجوانب. اي دو نوتر كوتي، ومن جهتنا اون فا، مثلا انا من جهتي اون فا دير كو فريمون lire présente plusieurs avantages pour la personne. انا اكدت على الراي ديالي اولا نقترح شي حل. انت en guise de conclusion ce propos présente plusieurs volets et de notre côté on va conseiller les gens de commencer la lecture. Surtout les parents doivent acheter des petits bouquins pour leurs enfants, surtout الوالدين يشريو كتيبات صغار لولادهم. اولا une question ouverte، سؤال مفتوح. انت en guise de conclusion ce propos présente plusieurs volets et de notre côté on va se demander غنتسائلوا jusqu'à quand تالين الناس غيبقاو يتجاهلوا القرايه. jusqu'à quand les gens vont ignorer la lecture. تفهمنا؟ اللايف غيبقى انغوجيستري. نقدروا نديرو لا لا في بيرسونيل. من الاحسن ديروا في خاتي، هذا غيتسمى كومبوزي ماشي ديالكتيك. اتونسيون ولا كومبوزي ما كنحملوش، شحال من واحد كيتصيد بك ياخذ نص النقطه. ميرسي الله يودي. صافي اللايف غيبقى انغوجيستري، حنا ضربنا قلت لكم بريكول ان شاء الله. صافي هيا شوف شا كلشي هنا. صافي شحال درنا من ورقه؟ 1 2 3 4 5 6. صافي مزيان هادشي. اللايف غيبقى مسجل اللي ما بغاش صراحه. فوالا صافي مزيان امور هانيه. الله سالينا قبل من ساعه بخير، درنا برودكسيون 10 نقاط.
بلون كومبوزي فيه غير تيز اونتي تيز مروان سولوني. لا لا، من الاحسن ما ديروش بوان دو في ديالكم في كونكلوزيون. علاش؟ حيت هما اش كيقول لك، اسمع اسمع اسمع، كيقول لك جوستيفي فوتر بوان دو في باغ دي زارغيومون. واش عباد الله الخاتمه غتعطي دي زارغيومون؟ سا فا با. افيك بليزير. لا لا نور، البلون ديالكتيك ماشي اي موضوع. كاينين شي مواضيع ما بحال دابا الانتحار، العنف ضد الوالدين، فهمتي؟ مرحبا، امين امين امين. بغيتكم تدعوا ليا مع الوالده مسكينه مريضه، الله يجيب لها الشفاء. صافي مزيان. افيك غون بليزير. خالد، انت راه في لافاك اش مخشي هنايا كدير؟ بلون سامبل كاع لي سوجي فوالا. بلون اناليتيك في لطيفه، فيه ثلاثه الفقرات. فقره ديال تيز، فقره باردون، فقره ديال كتعطي الاسباب والنتائج والحلول. شا والله انا بعدا وحق الله لو بغيت زعما نصيحه، بلون سامبل قسما بالله. امين اللهم امين. يا ربي امين. ودي جو فوزون بري. لا لا، بلون كونسيسيف الا كنتو كتقراو في المدرسه. شوف، عطيتكم الكونسيسيف بوركوا، حيت كاينين شي مدارس كيخدموا بالكونسيسيف، تفهمنا؟ اما والله ما نعطيه ليكم. حيت علاش؟ كونسيسيف الشرط الوحيد الا كنتو كتخدموا به ديجا في المدرسه، يعني الاستاذ ديجا مبريباريكم عليه. الا سينو بقاو غير في الديالكتيك ولا السامبل. ونصيحتي ليكم، لا كانت فرونسي غير السامبل. امين. بوان دو في ديالك راه كدير هو الاول. انت شو في البلون سامبل الخاتمه فات تترجع لللايف، راه ما كتبقى ما شتيش. في الخاتمه في بلون سامبل كيتقسم جوج الفقرات. الفقره الاولى كتعبر عن الراي ديالك، كتكسبريمي لو بوان دو في، وكتقول لهم علاش. داكوغ؟ لا لا، وي لا بين دو مور يقدر يكون فيها مثلا بوغ ولا كونتر. جوج جوج الاسباب، جوج النتائج، جوج الحلول. لا لا، كانوا عندي دراري الاعوام اللي في اعوام كاع اللي دازوا تبارك الله خدموا بلون سامبل وجابوا دي 19 باش تفهم. بلاش جاد بلا ما تخلي ديك اون كيسيون من الاحسن. حتى انا متفق معاهم، بلاش. خليك غير في جوج، يا اما تكونفيرمي عندكم في الخاتمه، الله يرضي عليك، عندك تكتبهم ثلاثه كونفيرمي البوان دو في. لا، غير وحده في هذوك ثلاثه، ولا وحده في هذوك جوج كونفيرمي البوان دو في وكونفيرمي. لا، الاناليتيك اصلا ما كيتحطش. سي بون. مزيانه امور. غير بقاو تتبعوا الله يرضي عليكم في لي ستوري، غنبقى واحد دي سيجون نشوفوا لي زارغيومون ديالهم. هادشي لي كور دو لونغ راه عندي لاباج فيسبوك، راه شارح باردون في يوتيوب راه شارح دروس لغه. لا لا، سيتاسيون بلاش نينيتا. سيتاسيون بلاش. تكون عندك فرونسي خصها تكون عندك مزيانه. سيتوياسيون دو باساج راه تبدلات، ولاو كيعطوك غير صحيح ولا غلط. وي وي، tu peux remplacer l'exemple par une explication. اي سؤال سولو. لا، في بلون سامبل كنعبروا على الراي ديالنا في سميتو في العرض، وكنعطيو لي زارغيو. راه بثلاثه، البلون كونسيسيف والديالكتيك والسامبل. الراي ديالك كيكون في العرض وكتدافع عليه، حيت واش كيقول لك؟ ابويي فوتر بوين دو في باغ دي زارغيو. غير الفرق ما بيناتهم انه وي غندير لكم دي سيجي ديال انتيغون، بقاو تبعوا في لي ستوري، بقاو متبعين في لي ستوري. سي بون. لي ديسكور دا واش كيحطوا لينا دابا الديسكور؟ كيعطوك جمله كيقول لك هذه واش ديسكور ولا غير سي. سيتوياسيون دو باساج مابقاوش كيقول لك سيتوي بارابور، كيعطوك جمل وكيقول لك ريبوندي باغ فري او فو، او لا رتب. هما كيعطوك الاحداث وكيقول لك رتبهم. تي كومبخون؟ سيتوياسيون دو باساج راه شارحها في يوتيوب، راه شارح الموديل القديم في يوتيوب. انا شوف غندير، شوف اسمعني. غندير غيكون ان شاء الله واحد اللايف فهاد السيمانه، راه على الوقت والله، راه ربي لي عالم، راه ما كاينش الوقت. غنحاول ندير لايف
غادي نسميتو نشرح لكم فيهم دروس اللغة صافي. البلون دون اونتيغون سامبل من الاحسن سامبل. وي اللايف غيبقى اونغوجيستري. صافي سي بون. بون ميرسي بوكو. أه من الاحسن حيدوا سؤال مفتوح، من الاحسن ما ماكش تعرفوا ليه. خليها في. شوف انا نقول لكم نصيحتي لكم نصيحه. من الاحسن ديروا سميتو كونفيرمي لو بوين دو في. البلان اللي كنصحك به انا ماشي كاستاذ، كاخ داك خوك الكبير، ولا بغيت ننصحك بلون سامبل. كانت عندك فرونسي مزيانه ولا ما كانش عندك مشكل في لي زارغومون، ماشي تا فرونسي خدمت مع وليدات فرونسي عندهم تبارك الله مزيان، مي عندهم ان بروبليم في لارغومونطاسيون. دونك خدموا بالسامبل. ما كانش عندك مشكل في لي زارغومون، كتلقى ديال هاد لو كوتي ولا كوتي، خدم بالدياليكتيك. صافي مزيان. يلا الله يعاونكم، الله ييسر الامور، وان شاء الله بيناتنا لي ستوري انستغرام وفيسبوك.